السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديقاتي حبيباتي جميع متتبعي الشرفة الحازقة ذكور وإناث، دائما مرحبا بكم، ودائما نتقاسمو كل شي كيف ما كانت الحاجة نتقاسموها. علاش لا؟ تنتسنى تشجيعاتكم، البارطاج ديالكم. شكرا لكم بزاف على لي كومونتير زوينين اللي تيحفزوني، الله يجازيكم بخير. ان شاء الله اليوم غادي نديكم معايا قنطنا شويه وبينا نفوجو ونشوفوا الحباب ونحيو صلة الرحيم. ما كانش صراحة، ما كانش هادشي في بالي حتى لاخر لحظة، حتى العشية ديال السبت وانا نفكر، قلت نمشي عند بنت اختي ونجمع بنات اختي الاخرين وبنات خالي، وانا درتها غير هكاك وانا نهز التليفون عيطت لهم، قلت لهم واش نمشيو عند ليلى. المهم كلشي قال لي واخا، فين ما مشيتي نمشيو معك، انا هي رئيسة العصابة. المهم كلهم تجمعوا رغم ان البعد بعيدة شوية. اللي تعرف مراكش الأميرة تيقولوا لها الأميرة، بعيدة شوية وما عندهمش الطاكسي، هو المشكل. زوين تما خسارة باقي ما داروش ليهم الطاكسيات، والديور نقيين وزوينين، الموقع زوين رائع، البارتمات حتى هما زوينين والجريدات وداكشي زوين، عجبني الصراحة، عجب كلشي. المهم ما ظنيناش اننا غادي نباتو، قلنا غادي نقصروا معاهم شويه وغادي نرجعوا في حالتنا، حتى صدقنا بايتين وصدقنا ضالين لغد ليه. درنا ضيافة النبي 3 ايام، رحبوا بنا مساكان، فرحوا بنا، داروا لنا واحد الاستقبال ما شاء الله، خصوصا وغادية معنا العروسة، داروا لها داكشي نيت على حقو طريقو الاستقبال بالتعارج والبنادر. الناس ديال العمارة كلهم تيطلوا، ومن بعد الاستقبال اتيو العصيرات والمناضات، الصلاة على النبي، الله يعوض لهم، الله يخلف عليهم، اللهم أديمها نعمة وحفظها من الزوال. وداروا العشاء، فاش كتدخلوا مع العمارة، مع دخلت العمارة تتشم ريحة العرس، سبحان الله، والله العظيم ريحة العرس، حيث دخلنا لقينا نيت العلامات ديال العرس، المرامط ديال الدجاج وديال اللحم، طنجية داروها في الزنقة تهي. شكرا لسي حماد الله يعطيه الخير، هو اللي تكلف، هو مول الشكارة. وشكرا للبنات كاع اللي وقفوا في الكوزينة، ليلى لميا وبشرى، وشكرا لنا حتى حنا اللي كلينا ليهم هادشي، تبارك الله ما خليناهش ليهم يضيع. شكرا لبنات اختي كاملين مساكن، عيطت لهم، كاين اللي خلات وليداتها وجات، الناس بغاو يفوجوا داقوا، ما فيها بس مرة صلة الرحيم، ويفوج بنادم شوية ويضحك شوية، ولا اللي مشى وحنا بتنا. ايوا الصراحة ما نعسناش، داروا البنات هذوك السيديات اليوزبيات ديال العرس وشافوه ونشطو، عاد شفنا العرس بحال عاد حاضرين، عاد بانوا لينا بزاف د الحوايج ما كناش شايفينهم، ولكن الحمد لله على كل حال. عقوبة لوليداتكم وبنياتكم يا ربي تفرحوا بهم. شوفوا هاد الدجاج غزال، واحد التغميرة ما شاء الله تبارك الله على بشرى، الله يسقم سعدها يا ربي، تيسر ليها، ولمية التهية كلهم، كل واحد عنده البصمة ديالو، ومعاونين في الكوزينة، حطوا لينا داكشي زوين، طنجية نصبها السي حمد تهي غزالة، داكشي كله هو زوين. تعشقوا يا الحباب، ما عشقناكم معنا كاملين، ما كرهناش، كلشي يتجمع وكلشي نشط. ايوا شوية ذكر الله، شوية الاستغفار وشوية النشاط،
المهم الله يغفر لينا الجميع. دازت واحد اللويلة يا سلام، والله إلا فوجنا فيها الحمد لله، فوجوا البنات وضحكوا ولعبوا، والناس صراحة الناس العمارة اللي ساكنين فيها ناس زوينين، ما فيهمش صداع، ما كاين الكالم مشاكل، ما تشكاو ما قالوا زعما راه صداع ولا راه اللعب. قالت لها ملي اعتذروا ليهم قال لهم لا، ملي عندكم مناسبة كانت عندكم المناسبة ما فيها حتى شي باس، الدنيا هانية. وعطتهم التهمة، داقوا معنا حقهم، والديسير ما نقول لكمش. المهم الله يعطيهم الخير والتيسير، وليكم تنتوما اللي تتفرجوا فينا ونتقاسموا كل شي معكم. المهم نشطو البنات بتنا هذا الصباح. كاينين الفريخات خسارة ما صورتهمش ليكم، عندهم تقريبا شي 10 القفيزات غزالين طويرات في الالوان، كانوا هنايا في هذا البركون ولكن حيدوهم داهم البركون الاخر كيتشمشوا تيبدلوا ليهم الماكله ويبدلوا ليهم. هذا الصباح بالبطبوط وداكشي بلديه سلام، والزبده بلديه، والعسل تا هو حور، الحليوات الفرماج كلشي حاضر. الله يعطيهم الخير، كيكات كلشي كلينا شربنا. الصراحة كلينا أكتر من كيف تناكلو. أنا قاع ما تنفطر في داري لا دارو كسكسو تبارك الله. سكت هاد القصرية وقصرية أخرى صدقتها، والمهم سكت الحباب مع اللبن غزالة. واحد القصرية عشقتها لكم، واحد المذاق رائع باللحم غزالة. المهم كلينا ما خليناش فيها شي نبروشة، كلشي كليناه. الله ينفع اللي كلا، والله ينفع اللي شاف، ويسمحوا لينا اللي تيتحموا مرة أخرى إن شاء الله نديروها عليهم ويجيو مرحبا بهم. مرحبا بكم في مراكش، تاكلوا كسكسو ديال مراكش. المهم دوزنا العشيوية ومن وراها القهوة واتاي كسكروت، ما سخاوش بينا وحنا ما سخينا. شكرا لهم بزاف، وشكرا لكم اللي تابعتونا.